يا أبتاه في السماء اسمع بنيك واقبلي، وليحضر الروح هنا حتى المكان يمتلئ. يا سامعا صوت الدعاء. يا سامعا صوت الدعاء أنصت لصوت شاشعا وأمنا من السماء بالبركات أجمعا. نحن نرجو ودما ينيلنا ما نطلب، فنملنا يا ربنا بروح قدس يسكب. كان يصغي والد إلى بنيه مقبلا، وكان بالحب وفي يصيب بنيه منزلا. فكم إلهي بالحري يحب حبا صادقا، ويستجيب عبده إذا دعاه واثقا. يا أبتاه في السماء اسمع بنيك واقبلي، وليحضر الروح